Everybody get your fucking hands up. السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في القناة ديالي عماد اكاديميكس. كما شفتوا في العنوان، غادي يكون البارتي الثانية ديال الستاتيستيك ديسكريبتيف من بعد ما شفنا في البارتي الاولى لي طابلو ستاتيستيك و لي غرافيكمون ديالهم بالنسبه للكاليتاتيف والكونتيتاتيف ديسكري وكونتيتاتيف كونتيني. دابا غادي ندوزو لي بارامتر ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف. كيفما كتشوفوا اخوتي، عندنا دو بوزيسيون اللي فيها 5: لو مود و لا مويان و لا ميديان و لي كارتيل و سونتيل اي ديسيل. وبالنسبه للديسبيرسيون عندنا لي طوندو و لا فاريونس و لي كارت تيب. اذا غادي نمروا لكل وحده و ليكزومبل ديالها. اذا غادي نبداو بالمود اخوتي. لو مود بالنسبه للكاليتاتيف، بالنسبه للكونتيتاتيف ديسكري، وبالنسبه للكونتيتاتيف كونتيني. دونك بالنسبه للكاليتاتيف عادي كيكون عندنا واحد ليكزومبل، باغ اكزومبل اون ا بي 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 سي دي دي. ديريكت غادي تعرف المود، غتشوف المثال وغتعرف مباشره. المود هو اللي كيتكرر بزاف. ها يعني اكس، يعني عندنا ا و بي و سي و دي في المثال، و ان اي شحال كيتكرروا من مره. دونك شكون اللي كتكرر بزاف؟ هي بي، كتكرر 5 مرات. دونك المود هو بي. كنظن ساهله مفهومه اخوتي. بالنسبه للكونتيتاتيف ديسكري عندنا ليكزومبل عاود الارقام: 1 جوج 3 4 4. اللي كتكرر بزاف هي 1، كتكرر 5 مرات. ان اي كتكرر 5 مرات. دونك 1 هي المود. ام او كتساوي 1. والتمثيل ديالهم ها هي كتشوفوها: 1 5 المرات، ها هي 1 كتطلع حتى ل5، جوج كتطلع 1 مرة، 1 3 1 4 جوج. بالنسبة للكونتيتاتيف كونتيني، كونتيتاتيف كونتيني فيها شوية ديال الخدمة ولكن ساهلة. كونتيني دايما كيكون عندنا مجال. هانتوما كيفما كتشوف المثال ديالنا عطينا المجال شحال كتكرر من مرة كل وحدة. دونك قلنا المود هي اللي كتكرر بزاف. اذا المجال 6 12 هو كيتكرر 25 مرة. اذا ديك المجال هو المود. غادي نجيو نحسبوه. كنديرو المهم يعني كيكون عندنا الكلاس هو ا بي، يعني المود اللي خرجناه هنا هو 6 12 حيت كيتكرر 25 مرة. دونك نطبقو هاد القاعدة خوتي. هادي في حالة ملي كيكون عندنا ا اي كتعاود يعني فيهم كاملين، يعني متشابهة. اي كتساوي 6 6 6 6. شنو هي اي؟ هي الفرق بين المجال من 0 ل 6، من 6 ل 12، من 12 ل 18 اكسيتيرا. دونك هيدا كنحسبو المود. ام او ايتيغال ا بلس بي ناقص ا فوا ان اي موان ان اي موان زان سور ان اي موان ان اي موان زان بلس ان اي موان ان اي بلس ان. ها هي كيما في المجال، يعني هي 6. بي هي 12، يعني فن كنديرو 6 فن 12 ناقص 6. ان اي موان ان اي موان زان. ان اي عندنا هي 25، و ان اي موان زان هي اللي قبل منا هي 13. هي 25 ناقص 13 سور ان اي موان ان اي موان زان يعني نفسها بلس ان اي موان ان اي بلس ان. ان اي هي 25 و ان اي بلس ان هي 15، يعني اللي زايدة من عليها. صافي كان تطبيق عادي. الغرافيكمون ديالها ساهلة. كنجيو لديك المجال عندنا 6 من 0 ل 6 عندنا حتى ل 13. ها هي من 0 ل 6 كنطلعو حتى ل 13، من 6 ل 12 كنطلعو حتى ل 25. ها هي المهم هيدا تواليا كل مجال شحال كتطلع فيه. باش تعرف المود فاش كنعرفو ديك المجال كنصيلو ديك المجال اللي ملتصقين مع ديك المجال ديالنا، كنصيلوهم المهم بخط فين ما التقاو. هذاك هو بالضبط المود ديالنا بالضبط. كنعملو واحد الاسقاط عمودي على محور الافاصل اكس اي.
وفي حالة ما كيكونش عندنا نفس اي كنستعانو ب ان اي ان امبريم. امبريم كتحسب ان فوا ا زيرو لا اي ساهلة. نشوفو مثال ديالها. المهم مثال ديالها يعني عادي اخوتي ابخي ونشرحو لكم. دونك دابا غادي نشوفو المويان، مويان اريثميتيك في السيري سامبل. يعني السيرية سامبل كيكون عندنا اكس بار هي المويان، الرمز ديال المويان ايتيغال لا سوم ديال اي سو واحد ان اي سور ان توتال. اكزومبل يعني قلت لكم كل حاجه غادي ندير على مثال باش تفهموها اكثر. اكزومبل كيكون عندنا واحد جوج ثلاثة ستة يعني اعداد عاديه. خصنا نحسبوا الموين ديالها اكس اي سور ان. اكس اي هي واحد زائد جوج زائد ثلاثة زائد ستة ان توتال. يعني شحال عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة ان توتال هي أربعة. يعني 12 هادو 12 سور أربعة تساوي ثلاثة. هي الإكس بار هادي في السيري سامبل. السيري بوندي إكس بار إيتيغال إكس إي فوا إن إي سور إن. كيكون عندنا الأعداد إكزومبل ها هو، يعني كنديرو مثلا في مثال على شكل جدول. إكس إي عندنا واحد وثلاثة وربعة، هما واحد وثلاثة وربعة. إن إي شحال كتعاود من مرة؟ واحد كيتعاود ثلاثة المرات، ثلاثة كتعاود واحد المرة، أربعة كتعاود جوج المرات. ان توتال ديالهم هي ستة. اكس اي فوا ان اي هادي كل حاجة ثلاثة في واحد ثلاثة، ثلاثة في واحد ثلاثة، ربعة في جوج ثمانية. التوتال ديالهم هو 18. دونك كنطبقو القاعدة بشكل عادي. اكس اي فوا ان اي سور ان. اكس اي فوا ان اي شحال ساوتنا؟ التوتال ديالهم هو 14 و ان هي ستة. 14 على ستة بشكل عادي. سيري كونتيني اللي هي مجال دايما كنديرو سي اي فوا ان اي سور ان. كيكون عندنا واحد المجال اخوتي ها هو كيما كتشوفو جوج أربعة أربعة ستة ستة عشرة. ان اي شحال كتكرر من مرة؟ يعني هاد المجال كيتعاود واحد المرة، هذا جوج مرات، هذا ربعة مرات. سي اي، سي اي هي السونتر، هي السونتر اخوتي. نقول لك كيفاش كنحسبو السونتر. السونتر هو ا زائد بي على جوج، يعني جوج زائد ربعة على جوج. جوج زائد ربعة هي ستة، ستة على جوج هي ثلاثة. هادي ربعة زائد ستة هي عشرة، عشرة على جوج هي خمسة. هادي هي عشرة زائد ستة هي ستاش، ستاش على جوج هي تمانية. ان اي فوا سي اي يعني هادي فوا هادي، هادي فوا هادي، هادي فوا هادي شحال كتساوي لنا؟ يعني نطبقو قاعدة بشكل عادي. ان سي اي فوا ان اي التوتال ديالهم هو 45. ان توتال هي 7، ها هي 45 على 7 كتخرج بشكل عادي. هذا هو الموين. دونك دابا غادي نشوفو الميديان. غادي نشوفو الميديان اخوتي. الميديان قبل ما نحسبوه خاصنا نعرفو لوغون. غتقولي شنو هو لوغون؟ يعني غادي نشوفو ان واش بيغ ولا ان امبيغ، يعني واش زوجيه ولا فرديه. اذا كان زوجيه كنطبقوا على العلاقه ان سور دو، واذا كانت فرديه كنطبقوا العلاقه ديال ان بلس ان سور دو. اكزومبل عندنا واحد المثال قال لك سوا لا سيغي دو سيت نوت واحد 7 ديال النقاط على شكل التالي. هما هادوما اول حاجه كنرتبوهم يعني من الصغر للكبير. هادوما اللي عطاونا كنرتبوهم من الصغر للكبير: 7 8 9 10 11 12 15. الوغ ان شحال كتساوي؟ 7. يعني هو اصلا ديجا قال لنا 7، 7 فرديه. دونك كنطبقو ديك لوغون ديال ان بلس ان سور دو. 7 زائد واحد على جوج، 8 على جوج تساوي 4. دونك 4 فين جات؟ كنحسبوها من هنا من هاد الجهة ومن الجهة الأخرى. واحد جوج ثلاثة أربعة جات هنا. إذا حسبنا من الجهة واحد جوج ثلاثة أربعة جات هنا. دونك الميديان هو 10. هو 10. ليكزومبل التاني سوا لا سيغي دو سيت دو سيس نوت، يعني 6 ديال النقاط. كيف العادة عطاونا هادوما كنرتبوهم من الصغر للكبير وكنشوفو واش زوجية ولا فردية. دونك 6 زوجية كنطبقو ان سور دو كتساوي لنا 3. كنجيو لهنا كنحسبو من هاد الجهة ومن جهة لهنا. واحد جوج 3 من واحد جوج 3. دونك 3 من هاد الجهة جاتنا هنا ومن هاد الجهة جاتنا هنا. إذا كنجمعوهم فين جاتنا ديك العدد كنجمعوهم ونقسموهم على جوج. 5 زائد 6 سور دو، 11 على جوج 5,5. دونك هو هذا الميديان. في ليكزومبل اخر واحد اخر كيكون عندنا جدول قلنا ان اتيغال 7 دونك فردية.
إن كتساوي 7 هي إذا فردية، كنطبقو ديك العلاقة ديال إن بلس أن سيغ دو، يعني 8 على 2 كتساوي 4. كنجيو كنشوف فين كاينة 4، 1 2 3 4، 4 كاينة في هادي في 5، دونك كنمشيو للإكس إيديالا، كنشوفو في إن إي كخواسون كوميلي، كنشوفو لا في الإكس إيديال، هداك هو الميديان، دونك هو 11. غادي نشوفو مثال اخر ديال كونتينيو. كونتينيو دي كلمة تسمعو كونتينيو عرفو بلي غادي نخدمو مجال. عندنا المجال كالكول لو غون. اول حاجه كيما قلت لكم غادي نشوفو الغون. عندنا ان اي شحال هي 70. 70 واش الفرق ديالو الزوجيه، دونك الغون 70 سور 2 تساوي 35. 35 فين جات؟ فاش كنجيو هنا كنشوفو 35 ما جاتش في 20، جات في 45. 35 كاينه فيها، دونك غادي نمشيو للاكس اي ديالها 40 60. كنطبقوا واحد العلاقه لانتربولاسيون لينير. لانتربولاسيون كتجي كتعمل واحد المستطيل، كتكتب هنا ان اي موان زان، هنا ان اي في الوسط الغون، هنا ام او، هنا اب بي هما اللي كيكونوا في مجال، يعني هاي 40 هي ا و 60 هي بي. غادي نجيو نحطو الاعداد ديالهم. تخافو براتيك فين 20. المهم نبداو بان اي. ان اي 45 يعني ها هي 45 هي هادية. 35 هي ديك الغون، ها هو 35. 20 ان اي موان زان ها هي اللي قبل منا، وقلنا ان اي بلس ان هي تكون هي 60، اما موان زان كتكون قبل منا هي 20. ها هي محطوطة هنا او بي، ها هي ها هي 40 و بي هي 60، ها هي 60. ام او كنخليوها خاوية، دونك كنحسبو بشكل عادي، كنديرو هادي ناقص هادي سيغ هادي ناقص هادي إتيغال هادي ناقص هادي سيغ هادي ناقص هادي. هاهي ام او ناقص 40، ام او ناقص 40 على 60 ناقص 40 كتساوي 35 ناقص 20 على 45 ناقص 20. كنطبقوها بشكل عادي، كنحسبوها حساب عادي كيبقى. هادي هي بالنسبة للميديان. دابا غادي ندوزو اخوتي لي كارتيل. اول حاجه مهم ندوزو كل حاجه بالتفاصيل باش تفهموا، اكيد غادي نكملو بليكزومبل ديالو. بروميير كارتيل يعني كيو ان كتساوي 1/4، 0.25 يعني 25%. كارتيل 2 كتساوي 50%، 0.5. المهم 50% نتوما فهموها. و الكارتيل 3 كتساوي 75%. و كيو 2 يعني هادي 50% كتساوي ام او. يعني دا جالكم السؤال مرة طابط في الاول قالك حسب لي كيو 2 ومن موراه قالك حسب لي ام او، ديجا تكون عارف بلي هادي هي كيو 2 كتساوي ام او، يعني تقدر تستغلها غير من هادية. ليكزومبل نديرو مثال اخوتي، قالك حسب لي كيو ان. كيو ان قلنا هي 25%، دونك 25% دو 17 يعني هي ان افيكتيف، كنضربوها دايما في التوتال. 25% فوا 17 هي 0.25 فوا 17 كتساوي لنا 4.25. كيو ان كتساوي 1. تقول لي علاش كتساوي 1؟ 4.25 فين جات في هادوما؟ جات في 7، كاين 4.25، دونك كنمشيو للاكس اي ديالها هي ان. كيو دو 50% ضرب 17، 50% ضرب 17 ساواتنا جوج. شحال؟ ساواتنا جوج. كيو دو ايتيغال لا ساوتنا 8.5. 8.5 مكايناش في 7، كاينه في 10، دونك 10 كنمشيو نشوفو لا اكس اي ديالها هي جوج، دونك كيو 2 كتساوي ام او كتساوي جوج. كيو 3 هي 75%، 75% ضرب 17 ساوتنا 12.75. شوفو واش كاينه 12.75، هنا ما كايناش، هنا ما كايناش، هنا كاينه غير 12، هنا كاينه 12.75، دونك كنمشيو للاكس اي ديالها هي 4، دونك كيو 3 هي 4. ليكزومبل الثاني ديال كونتينيو اخوتي ديال المجال كيو ان. نحسبو كيو ان هي 25% فوا 14 هو ان توتال ساوتنا 3.5. 3.5 مكايناش هنا، كاينه في 9، دونك غادي نخدمو يعني غادي نقولو هي 15 هي هاديك كيو ان. ولكن فاش كيكون عندنا مجال غادي نستعملو طريقة لانتربولاسيون لينير اللي قلت لكم كيفاش،
يعني كيكون داك مستطيل وكتحط المعطيات. عفن ان اي موان زان، هنا لغون، هنا ان اي، هنا ان اي، هنا غادي يجي هاديك الميديان، هنا هنا بي، يعني بشكل عادي وكتطبق العلاقة. هادي هي ناقص هادي على هادي ناقص هادي، وهادي هي ناقص هادي على هادي ناقص هادي. صافي كتحسبها بشكل عادي. كي دو 50% ضرب 14، داكشي اللي كيساوي لك عاود ساوتنا 7. 7 فين كاينة؟ كاينة هنايا في 9. إذا نتايا كنخدمو بنفس المجال، ديك طريقة لانتربولاسيون لينير. ها هي نشوفو كي تروا. كي تروا هي 75% ضرب 14 ساوتنا 10.5. ها هي ساوتنا 10.5. كنخدمو بمجال آخر. نرجعو نشوفو، هنا مكاينش 10.5 حتى هنا مكايناش، هنا كاينة. دونك نخدمو في هاد المجال هدايا بنفس الطريقة كيو ان كيو دو، غير المجال كيتبدل، هو المجال 10-15. دونك هاهي كنحسبوها عادية. دونك دابا غادي نشوفو اخوتي لي ديسيل اي لي سونتيل. لي ديسيل دي ان كتساوي 10%، دي دو 20%، دي 8 80%، دي 99%، دي 77%، دي 66%، يعني واضحة. بالنسبة للسونتيل، سي ان 1%، سي دو 2%، سي 99 99%، سي 80 80%، سي 70 70%، سي 4%. يعني ديسيل كنمشي ب10%، لي سونتيل كنمشي ب1%. وهادي تاهي معلومة خصكم تعرفوها. دي 5 يعني دي 50% كتساوي ام او الميديان. يعني تا هادي يمكن لك تستنتجها، يعني دا جا شي سؤال مرتبط الميديان والدي 5 خصك غير انطلاقا من هاد العلاقة تبينالو. دونك غادي نشوفو ليكزومبل باش تزيدو تفهمو كتر. غادي نحسبو الدي ان والدي 9 والسي ان والسي 99. عندنا واحد الطابلو، واحد شحال كتعاود مرة، جوج شحال كتعاود مرة، تلاتة شحال كتعاود مرة، ربعة شحال كتعاود، ان توتال هو 20. دونك قالك حسب لي دي ان. دي ان قلنا هي 10%، 10% دو 20 يعني كنضربوها في توتال. 20 في 10% كتساوي جوج. جوج كاينة هنايا في 5، كنمشيو للإكس إي ديالها هو 1، دونك كتساوي 1. دي 9 كتساوي لنا 90%، 90% دو 20، 90 في 20 ساوتنا 18. 18 فين كاينة؟ مكايناش هنا، مكايناش هنا، مكايناش هنا، كاينة هنا في 18. دونك إكس إي ديالها هي 3. هي دي 9 كتساوي 3. سي ان هي 1%. سي ان 1% في 20 ساوتنا 0.2. 0.2 كاينة هنايا، إكس إي ديالها هي 1، دونك سي 1 كتساوي 1. سي 99% في 20 ساوتنا 19.8. فين كاينة 19.8؟ هنا لا وي كاينة هنا. دونك هي 4. دونك سي 99 هي 4. شوفو ليكزومبل ديال كونتيني ديال المجال. غادي نحسبو حتى هي دي ان و دي 9 و سي ان و سي 99. دي ان 10%، غادي نضربوها في الان اف توتال في 21. شحال ساوتنا 2.1. 2.1 كاينة هنا في 3. دونك غادي نقولو هي هاد المجال دي 1 كتساوي ديك المجال، كنتمي لهاد المجال هذا. وباش نحسبو ملي كيكون عندنا مجال كنستعملو طريقة لانتربولاسيون لينير اللي ديجا وريتلكم كيفاش كنحسبوها. هادي ناقص هادي على هادي ناقص هادي، وهادي ناقص هادي على هادي ناقص هادي. هادي فينك ان اي موان زان، فيناتي ان اي. هنا هنا بي، هنا غادي يكون الغون. النتيجة اللي خرجتنا هنا اللي خصنا نحسبوها. ها هي المهم 2 و4 هما هي او بي. ها هي ها هي بي. 3 هي ان اي. ها هي 0 هي ان اي موان زان، يعني اللي قبل منها يكون هو 0 يعني ديجا. اما ان اي بلس ان هي 8. صافي كنطبقو العلاقة بشكل عادي كما قلتلكم. دي ان ناقص جوج، دي 1 ناقص جوج على 4 ناقص جوج كتساوي 2.1 ناقص 0 على 3 ناقص 0. صافي كنخرجها بشكل عادي. دي 9 90%
21 90% في 21 ساوتنا 18 18.9. فين كاينة 18.9؟ مكايناش هنا، مكايناش هنا، كاينة هنا. دونك غنخدمو بهاد المجال. دونك دي 9 كنتمي لستة 8 المجال هدايا عندي مقلوبة، المهم 6 8. دونك غادي نجيو نخدمو كيف العادة بلانتربولاسيون بشكل عادي. نشوفو سي ان 1%، كنضرب في 21 شحال خرجتنا 0.21. 0.21 فين كاينة هنايا في الأول. إذا نخدمو بهاد المجال هدايا. دونك غنخدمو تا هي بشكل عادي في الكونتينيو دايما كنخدمو بهاد الشكل هذا. المهم جبتلكم الطريقة السهلة باش تخرجوا هاد طريقة الانتربولاسيون لينيغ خوتي من بعد ما تحطوا هاد الشكل. المهم نعاود نشرح لكم باش تفهموها ديريكت. قلنا كنحطو هنايا ان اي موان زان، هنا ان اي، هنايا النتيجة، هنا اللي خصنا نحسبوه، هنايا ا، هنا بي. عندنا ا هي جوج، بي هي 4، ها هي ا و بي. هنايا ان اي موان زان هي 0 يعني اللي قبل من 3، و ان اي هي 3 ها هي. وهنا النتيجة خرجتنا 0.21 ها هي. هنا دي خصنا نحسبوها. قلنا كنديرو سي واحد ناقص جوج على 4 ناقص جوج كتساوي 0.21 ناقص صفر على 3 ناقص صفر ها هي. باش نحسبوها الحساب ديالها ساهل، غادي نديرو هاد الخارج هذا، غادي نضربوه في هادية، هاد الخارج هذا، وغادي نزيدولو هادية صافي. هادشي اللي كيخرج يعني السي واحد غنديرو كتساوي هادية ضرب هادية زائد هادية صافي. غادي يخرج هاهي 0.21 0.21 على 3 يعني هادي كاملة ها هي ضرب نضربوها في هادية 4 ناقص جوج هي جوج، غنزيدولها هادي اللي مع السي ان ها هي جوج صافي. هي هادي النتيجة هيدا كنحسبوها بشكل عادي. و سي 99 اخوتي هي حتى هي بشكل عادي، هي شوفو فيها غادي تفهموها ساهلة حتى هي. إذا دابا غادي ندوزو للديسبيرسيون واللي فيها قلنا ليطوندي والفاريونس والكارتيب. دابا غادي نشوف ليطوندي. ليطوندي ساهلة خوتي، هي اكس، هي الماكس اكس اي ناقص المين اكس اي بشكل عادي. المهم نديرو مثال وغتفهموها. وفيها كيكون لانترفال انتركارتيل اي كيو شنو هي اللي هي كيو 3 ناقص كيو ان. كيو 3 قلنا هي 75%، كيو ان هي 25%. المهم واحد المثال بسيط قالك سوالا سيغي 1 2 5 6 7. قلنا او كتساوي اكس ماكس ناقص اكس ميني. اكس ماكس عندنا هنايا 7، اكس ميني هي 1، 7 ناقص 1 هي 6، هادي هي او لإيطوندو. و انترفال انتركارتيل قلنا اي كيو يعني كيو 3 ناقص كيو ان. كيو 3 واش حسبناها هي 6، كيو ان هي جوج، دونك 6 ناقص جوج كيو 3 ناقص كيو ان بشكل عادي. ندوزو لمثال اخر باش تفهمو كتر. انا واحد ليكزومبل ها هو 1 3 ان اي شحال، هاهي شحال كتعاود مرة كل وحدة فيهم. او هي 3 ناقص 1 علاش هي كبيرة ناقص صغيرة. كيو 3 ساوتنا جوج و كيو ان ساوتنا جوج، دونك اي كيو يعني انترفال انتركارتيل. انترفال انتركارتيل هي كيو 3 ناقص كيو ان يعني جوج ناقص جوج ساوتنا صفر. ندوزو ليكزومبل هذا الكونتينيو دايما مجال. او كتساوي لنا 7 ناقص صفر يعني الكبيرة ناقص الصغيرة هي أكبر حاجة ناقص أصغر حاجة هي صفر. هي اي كيو يعني كيو 3 كنديرو ديك العلاقة ديال 75% ضرب 11، كيو ان هي 25% ضرب 25% ضرب 11. داكشي اللي كيساوي لنا كنديرو الفرق ديالو كيو 3 ناقص كيو ان. هي هادية ساهلة وبزاف. دابا خوتي غادي ندوزو للفاريونس. لا فاريونس عندنا 3 كنستخدمو يعني وحدة فيهم السؤال على حسب. ملي كيكون عندنا كيقولك ليفيكتيف ان كنستعملو هاد العلاقة في اكس يعني الفاريونس كيساوي 1 على سوغ ان لا سوم ديال ان اي فوا اكس اي أس 2 ناقص اكس بار او كاري يعني الموين او كاري. الموين ورينا لكم كيفاش كنحسبوه. ان اي و اكس اي كنجيبوها من المثال بشكل عادي.
بالنسبة للفريكونس اف اي فوا اكس اي أس 2 ناقص اكس باغ أس 2. التي نوقفو فيديو باش تبان كتر، حيت كنجبر واحد الصعوبة ديالي كي فيبراسيون بوحدو. بالنسبة ملي كيقولك البورسونتاج، يعني 1/100 لا سوم ديال بي اي فوا اكس اي أس 2 ناقص الموين أس 2. الموين قلتلكم ديجا كيفاش كنحسبوها بشكل عادي. هنا عطانا واحد المثال اخوتي، ها هو كيما كتشوفوها. شوفو هادي شحال كتعول اكس اي أس 2 ديالها ان اي فوا اكس اي، حساب عادي بسيط. دونك باش قالك حسب لي الفاريونس، انا قبل ما نحسب الفاريونس نمشي نحسب الموين، حيت دايما العلاقات فيهم كنقصوا من الموين أس 2. الموين العلاقه ديالو ها هي كيف ما قلت لكم ديجا كنا شفناها. داكشي اللي خرجنا كنديرو له كنرفعوا له الاس. خرجنا الموين هو هذا، غادي نرفعوا له الاس بشكل عادي، نرفعوا له الاس باش نعرفوا شنو هي يعني في العلاقه. المهم دابا حنا هو خرج الموين بشكل عادي، ما رفعناش الاس، ما درنا والو. المهم ها الموين كنديروه للجانب ديالنا. الفاريونس كنطبقوا العلاقه عاديه، ها هي كنطبقوها بشكل عادي. 1/10 59. ها هو ان اكس اي أس 2 هي 59 تساوي 59 ناقص اكس باغ او كاري. اكس باغ هي حسبناها جوج صيت او كاري أس 2، صافي كنديرو الحساب ديالها بشكل عادي. سهلة بزاف. دونك دابا خوتي غادي ندوزو ليكار تيب. ليكار تيب هو الجذر ديال الفاريونس. ليكار تيب ايتيكال الجذر ديال الفاريونس. عندنا هنا تطبيق على المثال السابق. كان عندنا في المثال السابق الفاريونس هو 0.61. شوف الفاريونس كنا حسبناه في المثال السابق. الفاريونس هو 0.61، كنعملو له الجذر ديالو. هو الجذر 0.61. هذا هو هو ليكار تيب، هو الجذر ديال الفاريونس. كوفيسيون دو فارياسيون سي في كتساوي لنا الكار تيب على الموين. الكار تيب ها هو حاسبينه مثلا هو هدايا على الموين، يعني الجذر ديال 0.61. الجذر ندير لها الجذر ديالها، الجذر ديال 0.61 على الموين. الموين كنا حاسبينه تطبيق على المثال السابق. المثال السابق كان عندنا الموين هو 2.3. ها هو الموين 2.3. دونك كنطبقوه بشكل عادي صافي. داكشي اللي كيخرج لنا هو هداك كوفيسيون دو فارياسيون. عندنا هنا واحد المثال اكزومبل باش نفهمو كتر. عندنا اكس اي يعني هادي كونتيني اللي هي المجال، شحال كتعاود كل مجال شحال كتعاود من مرة. سي اي هو السونتر، قلنا يعني 0 زائد 2 على 2، 2 زائد 4 على 2، 4 زائد 6 على 2. يعني هادي ان اف سي اي، يعني هادي في هادي شحال كتساوي، هادي في هادي شحال كتساوي لنا. سي أس 2 هادي هي أس 2، ان اف سي اي أس 2 هادي هي في هادي أس 2. عادي الحساب عادي هنايا. قلنا أول حاجة غادي نحسبو الموين. الموين يعني كيف ما قلنا كنستعملو ديك العلاقة اللي عندنا. ما كنت وريتكم العلاقات اللي عندنا. هادي كنبدلوها يعني بالسي اي على حسب الا كان عندنا كونتيني كنديرو السي اي. هي ان اي فوا سي اي، هي هادي 1/n لا سوم ديال ان اي فوا سي اي 1/n يعني 1/6 ان توتال فوا 20. 20 هي ان اي فوا سي اي هي 20، يعني تقريبية كتجي 3.33. يعني هذا هو التقريب ديالها. الخارج ديالها والسالب ماشي شي حاجة. نمشيو للفاريونس. الفاريونس كنحسبو بهاد العلاقة، لا سوم ديال ان اي فوا سي اي أس 2 موان اكس باغ او كاري. دونك الفاريونس كيساوي لنا 1/6، 86 يعني هي ان اي فوا سي اي أس 2 هي موان اكس باغ او كاري هي الموين. الموين خرجنا هو 3.33. يعني هي تطبيق عددي أس 2 خرجنا. الكارت تيب قلنا هو الجذر ديال الفاريونس. الفاريونس هو هدايا، هو الجذر ديالو. كونفيسيون دو فارياسيون هو الكارت تيب على الموين. الكارت تيب هو هدا، الموين هو هدايا. صافي ساهل
كنتمنى هادشي يكون فادكم وفهمتو مزيان. عاودوا الفيديو غادي تفهموه ان شاء الله. اذا بغيتو الفيديو الجاي نوريلكم الريزومي ديال الستاتيستيك ديسكريبتيف بالنسبه لي طابلو، بالنسبه للغرافيكمون، بالنسبه للبارامتر ديالهم ان شاء الله. علاش لا، ان شاء الله عاود نعملو ليستيماسيون. المهم ما تنساوش تفعلوا الجرس، ابوني، لايك، شي كومونتير زوين شنو فهمتو ما فهمتوش. ان شاء الله فيديو جاي. تحية لكم خوتي.